السلام عليكم أحبائي، برحب فيكم في هذا الفيديو. حنتكلم عن كيفية إخراج Elevation بين الأوتوكاد وبرنامج الفوتوشوب. نشوف اللقطة الثانية. بداية حنتكلم عن الوول بريك باترن، كيف نعطي وول ونعطي هذا الإحساس بالقياسات الحقيقية بالنسبة لارتفاع الجدران، وكيف نعمل جلوبال illumination اللي هي منطقة الإحساس بالواقعية عن طريق الريسيس، إنه هاي الحيطة أقرب علي من هاي الحيطة، والدليل على ذلك الجي آي اللي هو الظلال المخزنة في الزوايا، عادة بتكون اسمها جلوبال illumination أو جي آي. كيفية عملها بالإضافة للدروب شادو، كيف نعطي إحساس إنه في شادو حسب اتجاه موقع المصدر الضوئي على اعتبار إنه في هاي الزاوية بالأعلى. ومن ثم حنضيف ويندوز بطريقة لطيفة وبسيطة مع الظلال الخاصة فيها. والأوبشن الأخير حنعمل إيليمنتس، حنضيف فيجرز لناس وشجرة. طبعا كل مرفقات التمرين حتكون إن شاء الله في أسفل الفيديو للي حاب يمشي معاي خطوة بخطوة. وأهلا وسهلا فيكم. الآن نبلش من الإليفيشن الخاص بالأوتوكاد، وحعمل له طباعة. أمر طباعة حختار كنترول زائد بي، أمر طباعة. وحختار نوع الطابعة، ممكن يكون عندي اللي هو هاي كواليتي بي دي اف فايل. الحجم A4 ممكن يكون A4 A3 ما في مشكلة، يعني أهم شيء إنه يكون حجم منطقي مناسب. حختار الآن من بلوت اريا، حختار ويندو، أحدد له المكان. من أهتم إني أختار المنطقة كاملة ما يكون فيها نقص، حددته بهذا الويندو بالضبط. حاعطيه الآن يكون سنتر تو ويندو سنتر، ومحتاج انها تكون بدل بورتريت اعطيها لاندسكيب عشان تيجي على قد الصورة، لانه في عندي عينة تعطيني البروفايل بشكل عام. اعطيها الان بريفيو ممتاز، بس عندي الوان ما بدي اياها الوان. اعطيه مرات كليك اكزيت وادخل على البلوت ستايل تيبل، واختار انه يكون جري سكيل، بدي يكون ابيض واسود بشكل عام، ونعطيه بريفيو. هذا المظهر العام للشوت كامل. نعطيه بلوت، هذا الاوبشن الاول، وبدي يكون داخل فولدر اسمه فيلا اليفيشن، نسميه فيلا اليفيشن موديل. نعطي اندرسكور عشان تكون الامور مرتبه. وباذن الله هذا الفايل حيكون معكم مع المرفقات الخاصه. يعني هون حيكون في عندكم باسفل الفيديو رابط حينزلنا هاي الشجرات مع الاليمنتس مع الاوتوكاد مع ملفات الطباعه والتكتشر الخاص في البريك. فاللي حاب يمشي معي خطوه خطوه الامور تمام ان شاء الله. الآن أنا محتاج إني أطفي لايرات وأخلي لايرات، يعني أو البريك هاي مش محتاجها الآن، ولا حتى الدايمنشن والارتفاعات. فبروح على اللاير بعمل هايد للستون، ما بدي أشوفه، يس تيرن أوف لأنه هو الكرنت لاير بالنسبة لي. وحختار كمان الإليفيشن 2 والويندوز ما بدي أشوفهم، ولا حتى الفيجرز الخاصة بالويندوز اللي هي البيكتشر، واللاير 0 اللي فيها الخطوط هاي اللي هون. أعطاني هاي الشيد الخاص فيه. حطيه الآن كنترول بي مرة ثانية، ما في داعي إني أغير أي شيء. بروح على بريفيوس بلوت، خلص. الآن أسيبه مرة ثانية، أعطيه أوكي، أخذه بالضبط، حسميه موديل 2 الآن 2 سيف. هاي بس للستراكشر تمام. الآن محتاج أنها تكون مع الإليفيشن. بدي الويندوز لوحدهم، بعمل هايد للوولز وأن هايد للويندوز. محتاج الويندوز لوحدهم يكون بلاير. كنترول بي مباشرة أروح على البريفيوس بلوت وأعطي أوكي، ونعطي رقم 3 سيف يس. الآن حختار إنه الستون بدي يكون elevation مبين عندي. أعتقد elevation هون باسمه elevation والباقي حط فيه. أعمل تيرن أوف وأخلي بس اللي هو الدايمنشن الخاص بالelevation. كنترول بي بدون ما أغير ولا شيء، بس أعطيه بريفيوس بلوت وأعطيه أوكي. حيكون رقمها I think 4 يس 4 هيك. احنا انهينا الاوتوكاد، مرحلة الاوتوكاد دن. الان حيكون عندكم في اسفل الفيديو هذا الفيديو كامل، او هاي الاليمنتس كاملين اللي حاب يطبق معي خطوة خطوة ويستثني مرحلة الاوتوكاد. الان ننطلق الى برنامج الفوتوشوب. والان مع برنامج الفوتوشوب حختار فايل اوبن، افتح الفايلات تباعا. حبلش بالفيلا موديل، بس قبل ما اعطي اوكي ننتبه لشغله كثير مهمه. في عندنا كروب 2 اللي هو باي ديفولت باوندينج بوكس، وفي عندنا ميديا. لاحظوا كيف بيختلف شكله لما اختار ميديا، بعطيني ريزوليوشن اعلى 4900، لكن هون اعطاني 2800. فننتبه اني انا بدي اياه بحجم اكبر. فكل حدخلهم بنفس الطريقه السابقه. نعطي اوكي
هختار فايل اوبن مرة ثانية، اختار الفايل الثاني، دبل كليك، مباشرة حياخد باي ديفولت اخر اوبشن انا اخذته حياخده على طول. هذا الاوبشن عام يمكن ما استخدمه او اخر شيء ممكن نستخدمه. نختار الثالث مباشرة نعطي اوكي، نختار الرابع مباشرة نعطي اوكي. الان كيف اجمعهم مع بعض في مكان واحد؟ طبعا بما انهم كلهم نفس الحجم حختار موف بداية، واختار التايتل نزلها شوي لاسفل لهون، تايتل نزلها شوي لاسفل هون عشان اجمعهم بشكل مناسب مع بعض. هاي القطعة ما بتلزمني الان فبنزلها مينيمايز بهالشكل. هاي قطعة الويندوز احاول اني اسحبها، عادة مرات بيكون صعب سحبها بس اسحبها بهالطريقة. هاي نحاول نمسكها كنترول مع الت، كنترول الت، الضغط على مع الماوس، عجل الماوس، واحاول اني اجيبها بالضبط في مكانها. هي تاخذ سناب اكزاكتلي. شوف كيف اخذت السناب معي بالضبط، فبتاخذ معي سناب. الت مع زوم اوت بعطيني تبعيد للمنظر. الان هاي ما بتلزمني خلاص، دون سيف ما بدي اياها. حختار الدايمنشن، اختار المنطقة الغامقة واسحبها للمكان بالضبط واعطيها كلوز، ما بتلزمني. الان مو شايف بالضبط التفاصيل خاصة كون الباك جراوند مختلف، فبدي اضيف باك جراوند لاير 1 2 3. بدي اضيف كمان لاير عن طريق المربع اللي فيه زائد كليك، اعطيني لاير 4 مباشرة نعطيها رايت كليك ونعطيها رينيم او دبل كليك عليها عشان نغير الاسم تبعها. دبل كليك واعطيها بي كي يعني هي الباك جراوند، فمحتاج البي كي تكون بالاسفل، بسحبها بهالطريقة واحطها اخر شيء بالاسفل. محتاج اني اعملها بلون، فاضيف لها فلتر من الدائرة اللي فيها نصها ابيض ونصها اسود، كليك واختار اما سوليد كلر او جريدينت او باترن. مبدئيا بدي سوليد كلر، احدد من الدائرة بالضبط وين السوليد كلر يكون بمنطقة منتصف، يعني تقريبا اللي تظهر لي الباك جراوند والفور جراوند ات ذا سيم تايم. نعطي اوكي. هختار موف واعمل الت مع ميدل ماوس واقرب الاليفيشن عشان الاليفيشن مكانها حيكون بالضبط اكزاكتلي. شوف كيف السناب بيتحرك معي بالضبط، السناب بيتحرك معي على الخط 100%، فالان صار على الخط 100%. فنتاكد ان امورها تمام. هيك امورنا تمام 100%. هاي المنطقة كاملة هعطيها الان ترتيب احسن من الترتيب. حيكون في عندي فولدر جديد، وهذا الفولدر اسمه جروب 1، وفي بيحتوي على كل مجموعة كاملة. ممكن امسك المجموعة كلها كنترول، اضغط على شيفت بدل كنترول، واسحبهم بهالشكل واحطهم جوا الفولدر، فصارت الان منظمة، صاروا جوا فولدر واحد. كنترول دي طلعت من السلكشن، كنترول دي بالخطأ من السلكشن طلعت منه كنترول دي. فالان صار عندي هاي الاوبشنز تعبر عن لاير واحدة او فولدر واحد مرتب. الاوبشن الاول اني بدي احاول اخفي واظهر بعض الاجزاء. انا محتاج اللاير اللي هي فيها الاستراكشر لوحده بس. هاي هي لاير اسمها لاير 1. بدي اعملها سيلكشن عشان اختار المنطقة اللي هون واعطيها باترن. قبل ما اختار باترن انا ما عندي اصلا باترن. عشان افتح باترن هختار الفايل نفسه اللي فيه الصور، فهختار فايل اوبن اللي هي صورة الجدار this one، اعطيها اوبن. هلا هاي الصورة مفروض اني اسيفها as pattern، تكون جزء من برنامج الفوتوشوب عن طريق اني ادخل على edit واعطيها define pattern، احفظ لي اياها جوا الفوتوشوب. يمكن احتاجها بس من اي قائمة من قائمة pattern. كليك بقول لي اوكي شو اسمها، لحاله سمى لي اياها واعطاني اياها بهذا الشكل. نعطي اوكي. خلاص انا حفظتها الان داخل برنامج الفوتوشوب. حختار سيلكشن من اللاسو تول، حبحث عن اللاسو تول، اللاسو تول this one اللي هي ماجيك تول. الآن هاي الماجيك تول بس أعمل داخل المستطيل اللي حعمله جدار، بس أنا متأكد إني أكون على اللاير نفسه، ضروري أكون على اللاير. فهختار المنطقة اللي هون أخذ ليها بالكامل، وبدي أختار المنطقة الثانية. لما أختار المنطقة الثانية راحت المنطقة الأولى، فعملية السلكشن لازم تكون متتابعة عن طريق إني أختار this option بالأعلى اللي هو add selection. This is a new selection. كل مرة بختار حيعطيني selection جديد، لكن لما أضيفه مع بعض بيعطيني add selection، فبقدر أضيف كمان وأضيف كمان وأضيف كمان. فهي المنطقة كاملة هي عبارة عن حجر. طب أنا ما بدي يكون المنطقة اللي بينهم هاي مفصولة عنهم. كيف أعمل؟ أنا كابس Alt مع دوران العجلة عشان يعطيني زوم. بقدر أزيد السلكشن. نعم، حروح على select، قائمة select، وأدخل على modify. modify هي عبارة عن تعامل مع السلكشن.
ممكن اعطيه اكسباند، زيد لي حجم السلكشن. فبسالني كم بكسل، يعني المنطقه من هون لهون ممكن تكون 3 4 بكسل، اعطيه اوكي. فصار الان قطعه واحده، صار الان قطعه واحده بهالشكل، فراحت المنطقه الان بتوين. ممتاز. هلا هاي القطعه بديها تكون عباره عن بريك، جدار. فحختار البلس اللي عندنا هون، شايفين انه كريت نيو فيل. انا ما بدي فيل سوليد، انا بدي يكون باترن. كليك على باترن، فبعطيني باي ديفولت الباترن موجود داخل برنامج الفوتوشوب. الباترن اللي اضفته قبل قليل لو نزلت للاسفل شوي حشوفه موجود هون، اللي هو الحجر. ممتاز جدا. هذا الباترن تم اضافته عن طريق صورة، لكن سكيله خطأ. الان حنظبط سكيله، فاعتقد سكيله الانسب حيكون 8 مناسب. يعني حاولت اني اقارن، لانه ارتفاعه حيكون تقريبا 25 سم لكل مدماج حجر، فعلى الاساس حيكون تقريبا مناسب اذا كان سكيله 8. ممتاز. الان صار عندنا قطعة واحدة تعبر عن الباترن الاول. دبل كليك عليها ونسميها وول، وهذا الوول حيكون خارج المجموعة، خارج البلوك، خارج الجروب، فرفعته للاعلى بهالشكل. فالجروب اللي عندي الان لوحده، وبقدر اغلقه بشكل كامل. والقطعة اللي عندي هون لازم تكون خارج الجروب، اللي هي الوول، اسحبها للاعلى. شوف كيف معطيني خطين زرق رفيعين. الان صارت بالاعلى، صارت اعلى من الجروب، فبقدر اخفي الجروب كلها واظهر بس الوول اللي انا عملته. الان مع مرحله الشادو، كيف اضيف شادو؟ خليني اخفي الهايد مؤقتا للوول، الت مع مد الماوس، وبدي احاول اعمل ظل في منطقه معينه، ظل في منطقه معينه اللي هي منطقه الجي اي. فهي الكتله بارزه عن هاي الكتله، وهي الكتله بارزه عن هاي الكتله، هيك انا شايف. فحختار سيلكشن في المنطقه اللي هون، سوري، المنطقه اللي هون بالضبط. فمحتاج من الزاويه اللي هون لحد المنطقه اللي هون سيلكشن، وحعمل اد مره ثانيه للسيلكشن، وكمان من النقطه اللي هون حختار لحد النقطه اللي هون. فحضيف هون لون باترن، بس قبل ما اضيف حعمل نيو لاير ونسميها شادو، اللي نحرصن فيها شادو، هي الكرنت بالنسبه لي. حختار لون اسود واختار البرش اللي هي البن العادي. اذا مو ظاهره عامله زي الزائد، ممكن اكبس على كابس لوك يعطيني حجمها. حبيت تكبر حجمها اكثر، تروح على نفس البرش وتزيدها اكثر، لان هي حجمها اكثر، كمان هي حجمها اكثر، يعني حسب البكسل اللي اخترته. شوف الان بتعطيني لون اسود، لكن ما برسم برا. ليه؟ لاني انا شغال بلاير جديده هون وعامل لها سيلكشن، فبرسم داخل بس منطقه السيلكشن. نعمل اندو واحاول اني اخففها عشان ما تكون كثير ضخمه، ما تكون كثير لون اسود غامق. فحختار اوباسيتي مثلا 10%، تقريبا 9-10%، وبلش ارسم شيفت عشان يضل ستريت الخط تبعي. هذا اول خط رسمته. خط ثاني اقرب لجوا، شيفت. خط ثالث خفيف جدا، شيفت. فكأنه صار في تدرج للون الأسود من الزاوية اللي هون. نفس الشيء حيكون في المنطقة اللي هون، شيفت عشان يضل ستريت، أبعد لجوا شوي، ضغط على شيفت عشان يكون ستريت، لجوا كمان شوي، شيفت عشان يكون ستريت. عشان أطلع من السلكشن حروح على سيلكت واختار دي سيلكت اللي هون، دي سيلكت اللي هي كنترول زائد دي. فطلعت من السلكشن. الآن بيجيني إحساس إنه في ظل، الكتلة هي بارزة أكثر من الكتلة اللي هون. فحختار الآن هذا الإحساس إنه في عندي قبل وبعد، أو في إشي أقرب من إشي عن طريق هي الظلال. لاحظت إنه في مشكلة الآن، ملاحظين؟ فما بدي الكتلة هي تكون أقرب. ألت مع ميد الماوس، شوف المنطقة اللي هون لازم ينتهي الظل في المنطقة اللي هون. فحروح على سيلكشن اللي هو المربع، وأنا الآن في الشادو، وأعمل سيلكت في المنطقة اللي هون تقريبا لحد المنطقة اللي هون، وأعملهم ديليت. ما بدي هذا الشادو، ديليت كنترول دي عشان أعطيك إحساس إنه هاي الكتلة بس البارزة، مش العلوية، مش العلوية. هاي الشادو نسميها شادو، سوري WO، شادو 1، نسميها شادو 1، شادو 1. الآن حعمل لاير ثانية حتكون اسمها شادو 2. معلش بعتذر منكم أحبائي، سقط سهوا عملية تسجيل إضافة النوافذ. الآن حعيدها بشكل ثاني. حختار الماجيك تول، وأنا باللاير اللي اسمها ويندوز اللي هي لاير 2، وحعمل سيلكت في المنطقة الداخلية، وأتأكد وأنا باللاير 2 أنا لازم أكون في الماجيك تول، سوري، هي الماجيك تول، وأتأكد إني آد، وأعمل سيلكت لهم تباعا بهالطريقة.
بشكل سريع أعملهم سيلكت كاملين. الآن حاعطيهم معدل يعطيني لون معين لهم. طبعا ممكن يختلف اللون عن الفاينل ريزلت، بس بهي طريقتهم بشكل عام. الآن أنا في الويندوز أول شيء حعمله حاعطيني لاير. أنا هاي لاير أخذت منها سيلكشن بس مش هي لاير تبعتي. حاختار نيو لاير وأسميها بس هيك WIN إنه يعني ويندو مثلا. أوكي، حاعطيها معدل ممكن يكون الآن مش سوليد كلر لون موحد، بدي جريدينت تدرج لوني. فتظهر لي الجريدينت فيل، ممكن أختار منها أكثر من بريسيت عن طريق الضغط في المنطقة اللي هون. بظهر لي أكثر من بريسيت. أقرب ما يكون للويندو إنه يكون لون بلوز اللي هو الأزرق، فممكن أختار أي لون وأعدل عليه بشكل أو بآخر. لو اخترت اللون اللي عندي هون أعطيته أوكي. طبعا قبل ما أعطيه أوكي وأطلع من المنيو هون في عندي باراميتر بالأسفل بحدد اللون الغامق والفاتح. أنا محتاج الغامق، كليك عليه تظهر لي قائمته. ممكن أعطيه أغمق يكون، فأنا ممكن أعدل على اللون بشكل أكبر وأعدل على الفاتح كمان بشكل أكبر، بحيث إني أتحكم أنا في هاي الألوان إنها تكون أقرب ما يكون اللي بدي إياه بهالشكل. طبعا ممكن تختاروا أي لون يناسبكم، ما في أي مشكلة. الأمور ممتازة ورائعة جدا وسهلة إنك تشوفها قبل ما تنهيها بشكل كامل. فممكن أختار لون معين، تدرج معين، وأنت صاحب العلاقة في الموضوع. بس أنا أحب دائما وأبدا تكون المنطقة السفلية غامقة نوعا ما، لأنه هذا أصلا بالواقع إنه المناطق المرتفعة أفتح، مناطق المنخفضة أغمق نوعا ما. نختار اللون على الأزرق، ما نبعد عن اللون الأزرق. نعطي أوكي، نعطي أوكي، نعطي كل. الآن محتاج أعمل ظل للنوافذ. عشان أعمل ظل للنوافذ دبل كليك في المنطقة الفاضية، بيطلع لي اللاير ستايل. من اللاير ستايل في عندنا اوبشن اسمه دروب شادو. طبعا هاي منطقة الدروب شادو ممكن أتحكم أنا بالظل بالشكل اللي بدي، لكن أنا مش محتاج ظل خارجي أبدا، محتاج ظل داخلي. ففي عندنا inner shadow. شو كيف الآن بعطيني ظل داخلي، لكن مشكلة بسيطة إنه مصدر الضوء عندي في المنطقة اللي هون، فمنطقي إنه يكون الظل بهذا الاتجاه ماشي. هذا خطأ، ما بزبط هيك. فلازم أغير الاتجاه وأسحبه مانوال بهالشكل يكون متناسق مع ظل الوولز بشكل عام. فأعطيني هذا الإحساس. ممكن أزيد الديستنس، أقلل، أو أسحبه مانوال بصير، وأعمل له حدية أكثر، أعمل له سايز أكبر أقل. أنت صاحب العلاقة. هيك إحنا أنهينا الويندوز. والآن في المنطقة السفلية حاختار المصدر الرئيسي في المنطقة السفلية. ألت مع الضغط على العين ممكن يشغل لي كل شيء، يطفي لي كل شيء ويشغل لي بس اللي أنا ماسك القطعة هاي. أنا الآن في القطعة هاي عشان أعمل سيلكشن، وعن طريق الماجيك تول اللي أنا أوريدي ماخذها. أوكي شباب، يعني حبايبي، موضوع التولز هاي الأفضل نشرحها عن طريق التطبيق العملي. فلما أطبق عملي حتحفظوها أكثر إن شاء الله، لكن لما أشرحها حبة تول حيكون الموضوع ممل. صليتوا على رسول الله. الآن هاي المنطقة السفلى، أول شيء أعمله إني أختار لاير جديدة. وأنا الآن بلاير جديدة ممكن أسحبها للأعلى عشان ما تكون في المنطقة هون، تسميها جراوند. أوكي، جراوند لاين أو جراوند ليفل. هذا الجراوند حيكون فيل، حعمل له يكون سوليد. إيش السوليد فيه؟ حيكون لونه أسود، أخضر، أفتح، أغمق. أنت حر، أنت صاحب العلاقة. فنعطيه لون محايد نوعا ما عشان نبين، بس على الأغلب حيكون أغمق. نعطي أوكي. الآن حنشغل اللايرات كلهم نشوف تأثيره مع اللوك النهائي. جميل. الآن وين في عندنا اوبشن مخفي اللي هو البريك نفسه. هم مطفيين، نشغلهم مع الشادوز وهون كله شغال، اموره تمام. الآن بدي أضيف الإليمنتس حختار فايل اوبن، وأول إليمنت عندي اللي هي القطعة هاي. عادة القطعة هاي هي مش منفصلة عن الباك جراوند، يعني هي صورة JPG، فبديها تكون متحررة عن الباك جراوند. فالأمر سهل جدا وبسيط. حختار اوبشن اسمه ماجيك. هون عند الإريزر في عندنا ماجيك إريزر تول. شو بتعمل؟ أنت بس فاهمها اللون اللي ما بدك إياه، كليك عليه لحاله بيختفي بشكل كامل. لكن في عندنا اوبشن كثير مهم هون. هذا الأمر كونتيجوس، وظيفته إيش؟ إنه أي شيء متجاور أو بنفس اللون خذ لي معك. فنلغيها، إنه ما يكون في تجاور، يعني ما يفصل لي الأبيض اللي برا الفريم عن اللي جوا. فبدي أضل أمسكهم واحد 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 واحد. فبلغي كونتيجوس وأرجع على الماجيك تول، على this eraser tool، واختار كليك أوت، فأخذ لي اللي برا واللي جوا. كبسة صغيرة بتريحنا بالوقت كثير. اختار موف ونسحب طرف القطعة واخذ بالضبط اوديها على التايتل تبع الصورة الثانية واعملها دراج في المنطقة اللي هون. لحالها اجت بلاير جديدة. اوكي، ممكن نسميها ايش ما بدك. الت مع ميدل ماوس واسحب القطعة في المنطقة اللي هون لتركب بالضبط
الآن محتاج إني أكبر حجمها، كنترول زائد تي عشان أعملها كنترولر. أوكي، وأمسكها من الزاوية اللي هون. لاحظوا ما في داعي إني أكبس شيفت أو ألت، بس أسيبها في المنطقة اللي هون. دن، أمورها تمام 100%. ألت مع مد الماوس. محتاج إني أضيف إليمنت آخر، أختار أوبن، وأنا تعمدت إنها تكون صورة يعني بدون خلفية، عشان سوري مع خلفية عشان نفهم هذا الأوبشن. نفس الأوبشن مرة ثانية حنعيده. حختار الإريزر تور ماجيك وأتأكد كونتيجوس مش مفعلة، كليك بأي منطقة فاضية. الآن صارت كلها فاتحة، يعني ما فيها خلفية، فاضي. دراج وابعثها على القطعة اللي عندي في المنطقة اللي هون، وتكون في المنطقة كنترول زائد تي عشان أكبر حجمها. هاي شجرة بالنهاية فما لها حجم معين. الآن لاحظوا أنها أمام المبنى، بديها خلف المبنى. هاي الشجرة بديها خلف المبنى، بس أسحبها. طبعا نسميها تري عشان أتذكرها بعدين. ممكن حتى أعطيها لون يكون مميز، أعطيها مثلا جرين كلر عشان إنه هاي تري. حسحبها دراج بهالشكل وأحطها تحت الوول بهالشكل، صارت خلف التصميم. تحت الوول صارت خلف التصميم. فأنت عندك القدرة تعملها بهالطريقة أو بطريقة أخرى. ممكن شجرة في المنطقة اللي هون تكون عليها تكون أمام المبنى بشكل عام، فممكن أختار شجرة this one. ونفس الطريقة السابقة حختار ماجيك تول، وأنا متأكد من الأمر هذا مفعل. اختار كليك بالمنطقة البيضاء وأسحب جزء منها وأخذها دراج على أول صورة وأسيبها في المنطقة اللي هون. والمرة هاي بديها تكون بالأمام. ف 3 2 اوبشن اخير. تحملوني شباب، تحملوني. انا الان حلغي الخلفيه مؤقتا واختار كنترول A، يعني سيلكت اول. اكبس كنترول زائد A، بعطيه edit and copy merged. ايش يعني copy merged؟ يعني انسخ لي مش اللي انا واقف عليه الان، كل اللي امامي هون كله كامل انسخ لي copy merged. حروح على اخر لاير واعطيه edit paste، رجع لي. فاندو اعطيه edit paste in place، paste special paste in place اللي هي شيفت زائد كنترول زائد في عشان احطها بنفس المكان بالضبط. طب ليش عملت هيك؟ عشان هذا الاوبشن ححطه بالخلف اخر اشي تحت. اوكي، واحاول انه اعطيه كنترول زائد تي واكبس كنترول، الضغط المستمر على كنترول، وانزل فيه للاسفل بهالشكل، تقريبا بهالشكل. طب ليش عملت هيك؟ عشان هذا الظل، لانه اتجاه المصدر الضوئي جاي في المنطقه اللي هون فعامل ظل، فحيكون نفس المبنى من الخلف، فحطيك احساس انه في ظل. طب كيف اعمله ظل؟ عن طريق اني اعطي من بدايتها موافقه على اللي عملته اخر شيء، وحاطي دبل كليك على اللاير واعطيها اوبشن اللي هو كلر اوفرلاي، وحتكون لونها اسود لانه يعبر عن ظل، يعبر عن ظل. وحاطي اوكي. الان بدي ارفعه للاعلى شوي، موف، اختار موف، بالكيس ارفع للاعلى شوي، لكن السواد قاتم اللي عنده. حروح على اللاير وانا فيها الان اللي هي الشادو الخلفي، اعطيها انها تكون اوباسيتي اقل نوعا ما مزعج حديته. حروح على الفلتر واعطيه بلير، كيزيان بلير، عشان يكون نوعا ما مش حاد 100%، فبعطيك هذا الاحساس انه في اسقاط للظل من الخلف بهالشكل. الان مع الباك جراوند حيطلع اذا خففنا اكثر حيطلع اجمل واحسن بهالشكل. جميل، أتمنى تكونوا استمتعتوا معي في محاضرة اليوم. صح طويلة لكن الحمد لله فيها فائدة لكم، وبتمنى إن شاء الله أني أشوفكم في فيديوهات قادمة ومميزة.